الثقة اللاعب لاعب فريق اتحاد طنجة ومستقبل فريق اتحاد طنجة لكرة القدم، أميد مالي، كل الدعم والتصفيق. قلت بان المقابلة كنا تنتظرها تكون قوية بحكم قيمة الخصم. مرحلة الفراغ اللي تعيش كذلك تذبذب في النتائج. احنا من جانبنا كنا تنعرفوا بانها مقابله لن تكون حاسمه، لكن النقاط ديالها كانت مهمه، يعني استعدينا بما فيه الكفايه. اظن بان قراءتنا للخصم كانت جيده، اجبرناهم ما مرة باش يعتمدوا على اللاعب الطويل الذي لا يناسب اسلوب لعبهم. هذا من جهه. من جهة ثانية كنا حاضرين في الثنائيات، في النزالات، il y avait beaucoup d'impact، الدليل بانه كانوا صفروا بزاف الاخطاء، كانوا بطائق صفراء، كانوا بطاقتين حمراوتين كذلك، هما اللي بعثروا يعني après زعما ال carton rouge ديالنا حنا كانوا فراغات. mais على العموم تتبقى نتيجة يعني زعما عادلة نظرا للمحتوى ديال المقابلة وما قدمه الفريقان. وبالنسبة لنا كنقطه من الناحية الرقميه، وخصنا الى خدينا بعين الاعتبار كذلك نتائج الفرق المنافسة التي يهمها امر النزول، فهي مهمه. ولا خدينا بعين الاعتبار كذلك ما المباريات المتبقية لكل فريق، اظن بانه كنا تنقلبوا على الفوز. اظن بانه في مستودع الملابس كانت لن اقول حسره، لكن c'était pas زعما la grande joie، ما كناش فرحانين بهذه النقطه، mais à tête reposée زعما وبحكمة وبتبصر، حتى النقطة كانت ايجابية غادي تنفعنا يعني في الحصيلة الرقمية النهائية من نهاية الموسم. اظن بانه المقابلة الرجاء كانوا fair-play، يعني احترموا مبدا تكافؤ الفرص، لعبوا بجدية كبيره، ما كانوش فرص كثيره، وكانوا زعما ما كانش تهديد حقيقي على المرمى، محاولتين زعما سانحات يعني اللي زعما اللي كانوا يتسجلوا منهم الاهداف للفريقين. الحارسين كانوا حاسمين كذلك في تحقيق النتيجه. سيناريو المقابلة يعني لم يكن منتظرا من الجانب ديالنا، يعني خروج اضطراري ديال كياني بعث الاوراق ديالنا، كذلك البطاقة الحمراء، البطاقة الصفراء اللي خدا بوكسير، on était obligé باش هو تيخدم في واحد المنطقة اللي فيها beaucoup de duels، beaucoup نزالات، خفنا عليه ياخذ carton rouge. كانوا لاعبين اخرين كذلك اللي عنده سبعة البطاقات الصفراء، يعني كان تيلعب باحتياط. مجموعة من الامور يجب تدبيرها واكراهات نعيشها بشكل يومي، voilà. bon، كما كان منتظر، مقابله صعيبة بالنسبة لنا احنا، منافس يمر بفترة انتعاش قصوى، خاصة على ارضية ميدانه. تقريبا في مرحلة الاياب المقابلات كل فاز بهم. الاولاد ما قصروش على مستوى ال bloc équipe، على مستوى افتكاك الكره. التحولات اللي عملناهم، خرجنا العديد من المرات في وضعيات نتاع هجوم سريع، malheureusement ما عرفناش كيفاش نترجموهم الوضعيات هذوما بهدف يعطينا الاسبقيه. كيما en même temps زاد كيف كيف فريق طنجه كان عنده هجمات سريعة لقدام، كان واجب علينا باش نكونوا واقفين كما يلزم باش نوقفوا الخطورة نتاعهم. التركيز هو في اخر الموسم par rapport الوضعيات اللي يمر بها النادي، الوضعيات الصعيبه على المستوى الكل، ناخذوا فيهم بالمقابلة بالمقابله، كل مقابله نحاولوا نخرجوا احسن ما عندنا على مستوى المردود والنتيجه. و en même temps on a injecté plusieurs jeunes joueurs كيما لبيب، كما كامارا، رحيمي، قاعدين ياخذوا فيها un temps de jeu. اهم شيء مقابله الكاس فزنا بها، تعدينا للنصف النهائي. كل الماتشات نتاع البطولة نحاولوا ناخذوهم un par un ونعملوا فيهم ال maximum.